قال رحمه الله: الحديث 13 بإسناده رحمه الله. قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: عطس عند النبي عليه الصلاة والسلام رجلان فشمت أو فسمت أحدهما ولم يشمت الآخر، أو فسمت ولم يسمت، فقيل: يا رسول الله، عطس عندك رجلان فشمت أحدهما ولم تشمت الآخر، أو فسمته ولم تسمت الآخر، فقال: إن هذا حمد الله عز وجل فشمته، وإن هذا لم يحمد الله فلم أشمته. نعم. والحديث ساقه بسند كما تقدم عن أنس رضي الله عنه، والحديث متفق عليه، وفيه أنه قال: عطس عند النبي صلى الله عليه وسلم رجلان فشمت أو فسمت أحدهم، وشمت أو سمت، هذا موقع في الخلاف. ومن العلم من قال هما بمعنى واحد، أبو عبيد وجماعة يقولون التشميت والتسميت بمعنى واحد، شمته وسمته، لكن فسر هذا على أن المآل واحد، من جهة أن من يشمت بمعنى أنك تدفع عنه الشماتة، بمعنى أن العطاس كالزلزلة للبدن كما يقول ابن القيم رحمه الله، يخرج ما فيه من الأبخرة والأدواء فيتزلزل، فربما شمت به أحد فشمته دفعا للشماتة، وشمته بمعنى أنه يزول عنه ما يشمت به، وكذلك أيضا شمته بمعنى أنه دفع عنه ما يكون سببا من أسباب دخول الشيطان، حيث أنه يحب أذى المؤمن، فيحمد الله سبحانه وتعالى ويدعو له أخوه بذلك، ففي دفع أثر هذا العطاس. وسمت أي عاد إلى سمته وحاله، سمت أي عاد إلى سمته وحاله، لأنه حينما يحصل العطاس يحصل للبدن اهتزاز، فإذا قيل سمت يرجع إلى السمت والطمأنينة، سمت وشمت. وهذا من رحمة الله سبحانه وتعالى، حيث جعل هذا العارض سببا لدعاء العاطس والدعاء له، ولهذا قال: فشمت أحدهم يشمت الآخر. وقيل إن التشميت من الشوامت، والشوامت هي قوائم الدابة، والمعنى أنك تعود على قوائمك وهي الشوامت، وعلى هذا يرجع إلى معنى السمت، وعلى قول أبي عبيد أنهما واحد، يرجع على قوائمه، قامت على شوامتها أي على قوائمها، فالمعنى رجع إلى هيئته وحاله التي قبل العطاس. فإذا ثبت وصح هذا معنى ظاهر، ولا ينافي أيضا المعاني الأخرى في دفع الشماتة عنه، في دفع أن يشمت به أعداؤه. وكان الجاهليون يتشاءمون بالعطاس، وهذا قد يؤخذ من هذا المعنى، كانوا يتشاءمون بالعطاس، وإذا عطس عندهم شخص قال له: بكلابي، عطاسك بكلابي، ويسمونه زكام على صيغة فعال. يقول القيم رحمه الله: أجروه على هذه الصيغة مجرى الأدواء، لأن فعال تجرى على هذه الصيغة فيها الأدواء، مثل الخشام الذي يصيب النخل ونحو ذلك، وزكام ونحو ذلك من الأدواء، فهذا من تشاؤمهم، فكانوا يقولون بكلامه. وكانوا إذا عطس من يحبون قالوا له عمرا وشبابا، إذا عطس عندهم من يحبون قالوا له عمرا وشبابا، وإذا عطس من يكرهون قالوا وريا وقحابا، يعني أصابك الوري وهو داء يأكل الجوف. هذا من جهلهم
وهذا من جهلهم، وكأنه يعني رأوا من جهة أن العطاس الصوت أو نحو ذلك. وما ذكر ابن القيم رحمه الله في مفتاح دار السعادة أن ملكا من الملوك كان له سمير يجالسه فعطس عطسة عظيمة، ففزع الملك فقال والله إنه عطاسي المعتاد يعني، قال لتأتيني على ذلك بينه وإلا قتلتك. قال أذن لي أن أخرج حتى أبحث عمن يشهد لي. قال نعم. فخرج ووراءه من يحفظه من الحرس، فلقي إنسان فقال هل سمعت عطاسي؟ قال نعم. قال هل تشهد عند الملك؟ قال نعم. فذهب معه فقال يا حضرة الملك إني أشهد أن هذا الرجل عطس مرة فندر ضرس من أضراسه، ضرس من شدة عطسه. قال عد لمجلسه، قال عد فعاد لمجلسه. فالشاهد أنهم كانوا في الجاهلية يتشاءمون بها، والشارع رد هذا وبين أن المشروع للعاطس أن يحمد الله سبحانه وتعالى. قال فسمت أو ولم يسمت، فقيل يا رسول الله عطس عندك رجل، ولم يسمت الآخر. فقيل يا رسول الله عطس عندك رجلان. الحديث مساقة في البخاري بغير هذا اللفظ وهو قريب، فسمت أو فسمت أحد وسمت الآخر، أو فسمت وسمت. فقيل يا رسول الله عطس عندك رجلان فسمت أحدهما ولم تسمت الآخر، أو فسمت ولم تسمت الآخر. فقال إن هذا حمد الله عز وجل فسمته، وإن هذا لم يحمد الله فلم أسمته. وفي دلالة على أن العاطس إذا لم يحمد الله لا يسمت، وفي دلالة على أن العاطس إذا لم يحمد الله لا يذكر، لا يقال له قل الحمد لله، بل يعاقب ويعزر بحرمانه من هذه الدعوة، لأن هذا ضعف وكسل. وهذا هو الظاهر من سنة عليه السلام في هذا الخبر. كذلك في حديث ابي موسى في صحيح مسلم أنه رضي الله عنه كان عند إحدى زوجتيه فعطست فشمتها، وكان عنده ابنه من لعلها ابنة الفضل ونحو ذلك، فذهب إلى أمه، ذهب إلى أمه نعم. قال فعطست عنده فلم يشمتني، وعطست فشمت. ذهب إلى أمه فقال إن فلانة أي زوجها الأخرى له عطست فشمتها وعطست فلم يشمتني، فذكرت ذلك له وقالت عطس ابني فلم تشمته وعطست فشمتها. قال إن ابنك لم يحمد الله وإنها حمدت الله، وقد قال عليه الصلاة والسلام إذا عطس أحدكم حمد الله فشمتوه، وإن لم يحمد الله فلا تشمتوه. ولم يقل له وهو ابنه قل الحمد لله، ولم يذكره، وكأنه والله أعلم لم يكن الحكم خاضعين، لكن لعل الغفلة أو نسي نحو ذلك. وقد يقال إن من كان جاهلا بالحكم أصلا ولم يعلم هذا الحكم لا بأس أن ينبه، لأنه من باب تعليم العلم، من باب تعليم. لكن حينما يكون تركه من باب الضعف والكسل كما يقع لكثير من الناس، أو حينما يحمد بصوت خفي لا يسمع من بجواره. بعض الناس يضعف إما عن نفس الحمد أو أيضا عن رفع الصوت به فيحرم نفسه وهو في ظرف وقت يسير. أنت تحمد الله وهو يدعو لك. هذه كلمات عظيمة بين أهل الإسلام بسبب هذا العطاس. وهذا هو الأظهر أنه لا يذكر حتى إذا وقع منه مرة أخرى احتاط واجتهد في حمد الله سبحانه وتعالى.
وفي من حديث هذا الباب حديث هريرة في البخاري أنه عليه الصلاة والسلام قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله وليقل له صاحبه يرحمكم الله وليقل هو يهديكم ونصح باله. وأن هذا هو السنة للعاطس أن يقول الحمد لله. هذا هو الثابت في الصحيحين. جاء في رواية رويت من طرق وهي جيدة الحمد لله على كل حال، جاءت على كل حال، وهذه رواها أبو داود من حديث هريرة إسنادها لا بأس به، ورواها أحمد والنسائي في الكبرى عن علي وعن أبي أيوب الأنصاري، فهما شاهدان لرواية هريرة الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. وجاء في رواية عند أبي داود في سندها بعض الليل الحمد لله رب العالمين. فمن قال الحمد لله على كل حال أو الحمد لله رب العالمين فلا بأس. والثالث الصحيح الحمد لله، الحمد لله. وإذا قال الحمد يقول له من سمعه يرحمكم الله أو يرحمك الله، كما ثبت في الصحيح في حديث هريرة في أول من عطس. من هو أول من عطس؟ نعم آدم عليه الصلاة والسلام، أول من عطس آدم عليه الصلاة والسلام. وحديثه عند الترمذي وأصول الصحيحين، لكن عند الترمذي أنه لما سرت الروح بدنه فعطس فقال الحمد لله، فقال الله عز وجل يرحمك الله، يرحمك الله. فهو أول من عطس رحمه الله وعليه الصلاة والسلام، فقال يرحمك الله، فدعا له سبحانه وتعالى بالرحمة. المقصود أن هذا هو السنة، أن هذا هو السنة. ويقول يهديكم الله ويصلح بالكم. جاء في رواية عند أبي داود يغفر الله لنا ولكم. بعض العلم جعلها من التنويع، ونعم من قال الثابت قول يهديكم الله ويصلح بالكم. والعاطس إذا حمد الله فحق على كل من سمعه أن يقول يرحمك الله. والجمهور يقولون إنه سنة، ومنهم من يقول إنه فرض كفاية. واختار ابن القيم رحمه الله ظاهر الأخبار أنه فرض عين على كل من سمع، وهذا هو الأظهر، لأنه في الخبر حق على كل من سمع يقول يرحمك الله. وثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة حق المسلم على المسلم 5، وإذا عطس فحمد الله فشمته، إذا عطس فحمد الله قرنه بالحمد، دليل على أنه إذا نحمد الله أيضا لا يشمت ولا يذكر، وشاهدوا المعنى للأخبار المتقدمة. وفي صحيح مسلم أيضا 6 تجب المسلم على المسلم: إذا عطس فشمته، إذا عطس فشمته. وهذه الأخبار جاءت بألفاظ صريحة بلفظ الحق وبلفظ على ونحو ذلك من الألفاظ، كما نبه ابن القيم رحمه الله، التي لفظ واحد منها يكفي لوجوب هذا القول لمن عطس فحمد الله سبحانه وتعالى. وقد أوجب الفقهاء رحمة الله عليهم في مسائل، وبعضها ربما اتفق عليه الفقهاء رحمة الله عليهم بأحاديث لا تبلغ صحة ولا دلالة مبلغ هذه الأخبار في وجوب تشميت العاطس، في وجوب تشميت العاطس، وأن هذا لا نيابة فيه، وأن هذا لا نيابة فيه، وليس فرضا كفائيا فيما يظهر الله أعلم، لأن الفرض الكفائي هو ما لا تتكرر مصلحته بتكرره. أما هذا فإنه تتكرر مصلحته بتكرره. وهنالك بعض ما يكون فرض كفاية يشرع على سبيل الاستحباب، يشرع على سبيل الاستحباب، لكن هذا جاءت في النصوص واضحة في أنه يجب على كل من سمعه قول يرحمك الله. وهذا نوع من التواصل بين أهل الإسلام، أن هذا العطاس نوع من التواصل كسائر أنواع ما يكون به التواصل. إذا لقيه يسلم عليه، إذا دعاه أجابه،
إذا لقيه يبتسم إليه، يصافحه فعلا ويسلم عليه قولا. كلها أنواع من التواصل بين أهل الإسلام بأسباب تزيد عرى الأخوة بين أهل الإسلام، فلله الحمد والمنة على ذلك. من المسائل المتعلقة بهذا أنه لا يجوز أن يشمت غير أهل الإسلام، بل يدعى لهم بالهداية، كما في الحديث عند أبي داود والترمذي حديث موسى الأشعري بإسناد جيد أنه قال: كان اليهود يتعاطسون عند النبي عليه السلام، يعني يتكلفون العطاس رجاء أن يقول يرحمكم الله، فكان يقول يهديكم الله ويصلح بالكم، يهديكم الله ويصلح بالكم. أيضا من الأحكام المتعلقة بالعطاس أنه يشرع غض الصوت، يشرع غض الصوت، فيجتهد الإنسان ألا يرفع صوته، وبعض الناس عطاسه شديد فيجتهد في غض صوته. وقد روى أبو داود الترمذي بسند جيد ولد محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أنه عليه الصلاة والسلام كان إذا عطس غض صوته ووضع ثوبه على فيه عليه الصلاة والسلام، فهذا مشروع. كما أن الإنسان أيضا مشروع عند التثاؤب أن يكفي ما استطاع، لكن هذا في الكظم ما استطاع، وهذا ليس في رد العطاس. العطاس منشأه خفة البدن، والتثاؤب منشأه ضعف البدن، فهذا من أمر مشروع، وذاك من الأمر الذي يحذر ويجتهد في منعه وكظمه ما استطاع الإنسان. من المسائل المتعلقة أيضا بالعطاس أن من علم أنه مزكوم هل يشمت أو لا يشمت؟ من علم أنه مزكوم، نعم، إذا تجاوز 3، نعم، يعني ولو كنت عالم أنه مزكوم. طيب، وورد في هذا الأخبار، نعم، في جواب آخر، نعم، إلى 3، نعم، نعم، ارفع الصوت. يشمت يدعى له بالشفاء جميعا، يعني يشمت لأحد التشميت ويدعى له بالشفاء لأنه زكام، هذا محتمل، نعم، نعم، النصوص الصحيحة الواردة أنه يشمت ما دام أنه يعطس ويحمد الله عز وجل فإنه يشمت. طيب، ما ورد حديث تخص؟ ما ورد حديث؟ نعم، لا، قصدي حديث في العطاس. نعم، نعم، أنت رجل مزكوم، نعم، حديث سلمة ابن عمرو الأكوع الأسلم رضي الله عنه، هذا صحيح مسلم أنه عطس رجل عند النبي عليه الصلاة والسلام فشمته ثم عطس أخرى فقال الرجل مزكوم. ووقع عند السنة النبي والترمذي اختلاف، هل قاله بعد الثانية أو بعد الثالثة، بعد الثانية أو بعد الثالثة، وقع خلاف كثير في هذا. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له بعد الثانية هذا مزكوم ونحو ذلك، فلذا اختلف في هذا هل يشمت. من أهل العلم من قال إذا زاد على 3 فإنه إذا إلى 3 فإنه يشمت، واستدلوا بحديث رواه أبو داود عن أبي هريرة ومن حديث من سهل بن عبيد الأشجعي عند أبي داود، وكذلك حديث عن أبي هريرة، وكذلك حديث آخر ثالث عن سلمة بن الأكوع، عن سلمة ابن الأكوع عند ابن ماجه. فقالوا إن هذه الأخبار فيها أنه يشمت إلى 3، فما زاد على 3 فهو مزكوم. وفي حديث سلمة ابن الأكوع من رواية وكيع عن
سماك، وفيه أن مرية سلمة أنه قال يشمت العاطس إلى 3، وهذا الإسناد الصحة. وجاء عن أبي هريرة حديث أبي داود واختلف فيه رفعا وقفا، كذلك حديث ثالث. من أهل العلم من قال إن هذه الأخبار بالنظر إليها فهي أحاديث باجتماعها تقوى، ويكون الحديث من باب الصحيح لغيره، وربما بعضها يكون صحيحا بنفسه، خاصة رواية ابن ماجه. ومن أهل العلم من قال إن السماك له بعض الخطأ وقد يكون وهما منهم من قال إنه وكيع فيه نظر. ومن أهل العلم من قال إن قول النبي عليه الصلاة والسلام هذا رجل مزكوم هذا نوع علة، وإذا كان نوع علة في هذه الحال لا يشمت، لأن الحكم علق بوجود الزكام، لأن الحكم علق التشميت إذا كان العطاس ناشئا عن صحة البدن. أما إذا كان ناشئ عن زكام وعن مرض فهو أولى بالدعاء له، ولهذا قال هذا مزكوم، فقالوا هذا ذكر للعلة. ومن خالف قالوا كون العلة تذكر لا يدل على التعليل، قد تكون العلة في هذا حينما قال هذا مزكوم أو زكام ونحو ذلك أنه لا ينافي التشميت، وكما قال بعض الإخوان أيضا أنه يدعى له بذلك، إنما ذكر حاله من جهة أنه جمع مع عطاس وصفا آخر وهو كونه ناشئ عن زكام، وهو يعني المرض والضعف. فلذا من شاء يعني شمته ومن شاء دعا له، هذا محتمل. فمن شمته فلا بأس، وإذا زاد على 3 لهذه الأخبار فدعا له وأخذ بالأخبار فهو قول جيد. والمسألة تحتاج تحرير الأخبار واردة في هذا الباب، جمع هذه الأخبار واردة في هذا الباب، والنظر إلى قوله عليه الصلاة والسلام هذا مزكوم، هل هو من باب التعليل؟ فإذا كان من باب التعليل فعلى هذا لو علمت أن فلان فيه زكام ثم عطس عطسة واحدة ففي هذه الحال لا يشمت بل يدعى له إذا قيل إنه من باب التعليل. وإذا قيل لا، أنه ليس من باب التعليل، باب ذكر علة، وقد يكون لا يكون مقصود هو تعليق الحكم بها، والله أعلم. نعم. المرأة نعم الحكم عام، لكن إذا خشي يعني هذا يختلف، مثل السلام، يعني تشميت المرأة مثل السلام على المرأة. والنبي عليه الصلاة والسلام مر على عصبة من النساء فألوى بيده التسليم عليهن، كما عند الترمذي وغيره، ألوى بيده التسليم عليهن عليه الصلاة والسلام. فالسلام مشهور، لكن أهل العلم يقولون إنه لا يسلم على الشابة خشية الفتنة، فهذه معاني خص بها أهل العلم بعض النصوص من جهة أن هذه الخصال المقصود بها هو وقوع الألفة بين المسلمين، فإذا حصل ضد ذلك فإنه يمنع. إذا اتخذ المشروع أو كان سببا أو وطية أن يفضي إلى أمر ممنوع ومنع، لأن الوسائل أحكام المقاصد. كذلك أيضا التشميت، فإذا كان مثلا في مكان مع الحشمة ونحو ذلك، أو كانت يعني المرأة مثل ما يشمت الرجل يعني أهله من والدة أو بنت أو زوجة أو أخت نحو ذلك، كذلك غيرهن من النساء مع ابن الفتنة فلا بأس. فالأمر مبني على هذا الحكم وهو الحشمة وعدم حصول فتنة. نعم. زيارة نعم.
ما أعرف، هذا الله أعلم. نتعوذ بحلال النار في كل حال عائذا بالله من النار. هذا قاله النبي عليه الصلاة والسلام، قاله حينما يعني ذكر عذاب القبر. وأيضا ذكر في حديث آخر لما مر على 6 أقبر تعوذوا بالله من عذاب القبر. المقصود أنه يقال. أما تخصيصه في مثل هذه الحال فالسنة أن تقول ما ورد، بتخصيصه في هذه الحال لا يشرع. وهذه القاعدة مثل ما ذكر على التعوذ بالله من الشيطان الرجيم عند التثاؤب. مثلا بعض الناس يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم عند التثاؤب، وهذا مما لا يراه جمع من أهل العلم، يقولون أنت مأمور بالتعوذ من الشيطان في كل حال، تتعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لكن حال التثاؤب السنة الكظم، السنة الكظم. ولم يرد عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه أمر بالتعوذ، مع أن المقام مقام بيان، وترك البيان في مثل هذه الحال يدل على أن المشروع هو رده وكظمه حتى لا يحصل مراده. ولذا النبي عليه الصلاة والسلام ذكر العطاش، حكم العطاش، وذكر التثاؤب من الشيطان، ولم يقل ما يدعى أحدكم فليتعوذ من الشيطان، قال فليكثر مما استطاع فإن الشيطان يدخل، ولا يقول ها يعوي فالشيطان يضحك منه. وذكر حكم العطاش كما تقدم يدل على الفرق بينهما، وأن الحكم المطلق أو المقيد في أحوال لا تقيده أنت إلا بدليل بين، وإن كان التعوذ مشروعا مطلقا لكن في هذا يحتاج إلى دليل بين كما تقدم. ولهذا في الحديث لما قال سقط رجل من دابته قال تعس الشيطان، قال لا تقل تعس الشيطان الحديث. فهذا هو الأظهر والله أعلم. وإن كان بعض العلم يرى التعوذ بالله من الشيطان الرجيم بعد التثاؤب، ويرى الحمد بعد الجشاء، لكن ليس هناك دليل بين